السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو راح أوريكم أبسط طريقة لتحويل ال PDF إلى وورد دوكيمنت تقدر تغير عليه. فأبسط طريقة أنك تروح تدور على برنامج الوورد، تفتح الوورد، وعندك طريقتين هنا، يا أنك تروح تفتح الدوكيمنت بهالطريقة ملف ال PDF حقك، أو أنك تسحب ال PDF تحطه بالوورد زي كذا. وإذا حطيته بيقول لك ممكن الوورد يسوي تغييرات بسيطة على البي دي اف حقك عشان تقدر تسوي لها تغييرات، وان شاء الله لما تضغط اوكي ما راح تكون التغييرات كبيرة مرة. فخلينا نضغط اوكي ونشوف الفرق اذا راح يكون كبير ولا لا، الوورد اللي تقدر تعدل عليه. وخلينا نفتح البي دي اف نشوف. هذا البي دي اف اللي حولته. طيب التغييرات هنا بسيطة جدا، صفحتين وهنا صفحتين، ولكن هنا في هذه نزلت تحت، فمعناته انه بس تضيف معلوماتك انت وتغير حجم الكتابة والى اخره، وتكون نفس الدوكيمنت عندك موجودة وتتعدل عليها. وهذه ابسط طريقة لتحويل البي دي اف الى وورد دوكيمنت يتعدل. ويعطيكم الف عافية، ان شاء الله فتكم، ولا هنتوا لايك وسبسكرايب لتعم الفائدة. شكرا.